حد مننا عمره ما اتسرقش في مره هو في زحمه الاسواق او المواصلات او الشوارع، ولما كنا نحكي لحد اللي حصل من باب الفضفضه او العظه من الموقف يسال: انت ازاي ما خدتش بالك منه وهو بيسرقك؟ كنا ساعتها نرد على طول عشان نتعافى من الحرج: ايده كانت خفيفه. جمله ايده خفيفه دي جمله عاميه بتستخدم عندنا في مصر كمصطلح لاي حرامي يسرقنا من غير ما ناخد بالنا. اما انها تستخدم كمصطلح لاي حد يشتغل باعمال السحر فده شيء جديد جدا الصراحه. بعتقد من وجهه نظري انه مصطلح للاستخفاف بعقولنا. مفيش حد مننا تقريبا ما سمعش عن الشابين اللي طلعوا على السوشيال ميديا الفتره الاخيره: عزام وكريس المصري. الاتنين عملوا فيديوهات كتيره جدا وعملوا ضجه كبيره جدا على النت بالسحر، او اللي قالوا عليه الاتنين انه خفه يد. كلمتين الحلقه ضروري بالله عليك ناكد على الناس للمره المليون. اكد انت بقى اذا صدقوك. انا لاعب خفه يد لا اكثر. هو لاعب خفه يد. انا لاعب خفه يد لا اكثر. هو لاعب. تحياتكم ليا، مفيش حاجه اسمها سحر يا جماعه، كل ده خفه يد وموهبه. وبعتقد ان الاعلام كان ليه دور كبير جدا في الترويج للمسائل اللي زي دي. برامج كتيره جدا استضافتهم وعملوا معاهم حلقات، بس اللي لفت نظري قامه كبيره زي عمرو الليثي في برنامجه واحد من الناس، الباسورد بتاع فنان قدير زي اشرف عبد الباقي في برنامجه قهوه اشرف. بس اللي مش صدفه اكتر ان الورقه اللي تحتيها على طول هتلاقي صورتك وانت ماسك نفس الرقم ده، نفس الصوره. لا يا راجل. 5 وانت اخترت 5 وانت اخترت 7، نفس الرقم. وريهم للكاميرا. ايه ده؟ يعني هي صوره من حاجه بس اوكي، ماسكين نفس الورق. انا هفهمك يا ريس. لا افهمك ايه؟ ما انا هلعبك لعبه دلوقتي انا كمان وانا هسكت. الكوتشينه دي كامله والله يعني طب خد دول. مش كامله قوي. فهمني لا يا مش مصطفى. كامله مش كامله. هلعبك لعبه حلوه. استغفر الله العظيم يا رب. لا يا راجل. هلعبك لعبه تافهه يا ريس. ما عندكش صور عيالي طيب؟ المفترض انهم ما يسيبوش عقول الناس لاسئله كتيره جدا بتدور جوه كل حد مننا، وللاسف ما بنلاقي لهاش اجابات. شاب مسلم وشاب مسيحي، وبموجب اننا مجتمع اسلامي مسيحي عربي شرقي، فللازهر وللكنيسه اكيد دور في المواضيع دي، ودول لينا فيهم كمؤسستين حلقه تانية خالص. بس خلينا نسلط الضوء شويه على حبه التريكات اللي هم بيعملوها. ان مثلا معاهم منيو لبعض الاكلات اللي ممكن تختارها، وانهم ممكن يوفروا الاكل ده بكل سهوله، او ان مثلا يحولوا اي مشروب غازي لاي نوع من انواع العصائر او العكس. لونها ايه؟ لونها ايه؟ تفاح لونه ايه؟ اخضر. اخضر يعني مش عرقسوس. العرقسوس بيبقى لونه اسود في اصفر سنه كده. لا ازاي ده؟ ثواني، انت قلت بتحب ايه؟ 7. بتحب ال7 صح؟ اشرب. لا اصلا. هل الخاصيه دي كقوه خارقه او ميزه او خفه يد او ايا كان المسمى، هل ممكن مثلا تساعدنا لحل بعض المشاكل او الازمات اللي ممكن نمر بيها؟ لو حصل لنا مثلا ندره في الميه، انا مش عارف. او انها تسد جوع الناس الغلابه، برضو انا مش عارف. كان في فيلم اجنبي اسمه إليجينيست، اتكلم عن قصه حياه ساحر، وفي لقطه من لقطات الفيلم ده الساحر كان بيحاول انه يفيد المجتمع. عرض تريكه ما كده في الفيلم كان بيحاول انه يثبت بيها ان بالسحر ممكن نوصل لعمليه تطوير في الزراعه بشكل سريع جدا. ان ازاي بذر البرتقال ممكن تطرح شجره برتقال صالح للاكل في اقل من ثواني. يعني ربط بمهارته في السحر بانها ممكن تعود على الفايده العامه على الناس. فهل ممكن الشابين دول يعملوا ده؟
I assure you they're quite real. على كل حال تعالوا نهضم الاكل والشرب ده ونخش على ام علي. الشابين دول كان في واحد فيهم بيقدر يعرف اي رقم سري لاي فيزا كارد. الاستاذ عمرو الليثي استغرب جدا واتفاجئ، وتقريبا هو لحد الان لسه مندهش لانه ما فسرش لينا اي شيء من المحتوى اللي قدمه الا انها مجرد حركات خفه يد. خفه يد ازاي؟ انا مش فاهم. طب فرضنا ان ام علي دي صحيت الصبح ما لقيتش اي رصيد في حسابها، يا ترى هتشك في الشابين دول على طول بعد ما تسمع الحلقه؟ ولا هيبقى بلاغ ضد مجهول؟ ولا الشرطه اوتوماتيك هتشك في الشابين دول وتبقى مشتبهه فيهم؟ ولا الشابين دول ملايكه وهم هاروت وماروت القرن ال21؟ انا مش فاهم. بلاش الاكل، بلاش ام علي، نخش على علي. كان في فيلم كرتون اسمه كلاودي ويز تشانس اوف ميبلز. الفيلم ده كان بيحكي قصه شاب بيحاول ان يفيد اهل بلده. عمل لهم آلة كبيرة جدا بتخش لها من ناحية مية، بيطلع لها من الناحية التانية أكلات والحوم. Beginning conversion of water into food. Hydrating protein matrix. Calibrating flavor pen. Priming chow plopper. Uploading cool machine voice. Cheeseburger. Everyone is going to love this. افترض ان علي ده دلوقتي اتفرج على فيلم الكرتون ده وقعد يتخيل، عرف ان فيلم الكرتون ده بالبطل بتاعه اتحول فعلا لحقيقه، وفجاه من هنا اتفرج على اي فيديو من فيديوهات عزام وكريس المصري وخد في موقف عمرو الليثي قوي وهو منبهر بالموضوع. بدل ما يطلع الطفل ده يحاول انه يخترع آلة زي دي، لقى ان في طريق اسرع واسهل اسمه خفه يد. فالطفل ده يتكون جواه ميول لايه؟ انا مش عارف، والدكاتره علم النفس في الموضوع ده وعلاجاته لينا حلقه خاصه. بعتقد ان الموضوع كبير، وان كنا بنهرج فالموضوع مش مجرد اكله وعلي وام علي. انا طارق محمد، حبيت ان اسلط الضوء على كل شيء سلبي في حياتنا، كل حد بيحاول ان يستخف بعقولنا، ضوء يوصل لكل العقول وكل الثقافات، وقررت ان الضوء ده لازم يكون ضوء ثاقب. انا ما عنديش مشكله مع حد بعينه، ولكن بطلب من كل حد انه يقدم وجبه دسمه فكريا ان يكون لها مردود على المجتمع بالفايده والمنفعه. انا مش جاي بقدم طرح ولوم او كلام ويخلص، ولا بتكلم كلام كبير زي اللي في التنميه البشريه. الناس دي لها خاصياتها ولها اعتباراتها ولها امورها، انما كلامي وان كان ليه عمق فهو للتنميه الفكريه مش للتنميه البشريه. علاج مجتمعي ومش علاج مجتمعي، لاني مش طبيب. بتمنى منكم من اي حد يسمع الفيديو ده انه يسمع للقادم، لان القادم وان كان ملوش مصطلح غير مسمى النقد فهو نقد بناء. وبتمنى من كل حد محترم انقده نقد بناء ان يكون قد المسؤوليه بنقد ليه بالمردود اللي يليق بيني وبينه بصيغه الموده والاحترام. انا ما بتهكمش على اشخاص، انا بنقد المحتوى العلمي او الماده العلميه او الماده الفكريه او ما شابه. احنا عندنا مجتمع هنجيب كل مشاكله واحواله بامور هامه جدا وامور شائكه جدا للغايه، وفعلا محتاج منكم النظر في الفيديو القادم، لان الفيديو القادم هيكون مهم جدا. هيكون عباره عن تحدي، والتحدي ده هيكون مكفول للرد بعنوان طارق وعزام. يا ترى عزام وصل بموجب انه راجل بيعلم الغيب او بيتنبأ او بيتوقع او ايا كان؟ هل عارف ان بيصور له الفيديو ده دلوقتي او الفيديو اللي جاي لسه، زي ما كان مصور لعمرو الليثي الحلقه قبل ما يجي بيوم؟ هنعرف مع بعض ده الحلقه الجايه. ارجو منكم ان انتوا تتابعونا.